السلام عليكم، مرحبا بكم معنا عاوتاني. اليوم غنشوفوا الجزء الثالث والاخير ديال الدرس ديال الاعداد العقديه او لا ترويزيام بارتي هي اللي غتكون الاخرى ديال لي نون كومبلكس. غنبداو بلا ريزوليسيون ديال ليكواسيون سكوند ديغري. بقاو معنا. كيف قلنا غنبداو بلا ريزوليسيون ديال ليكواسيون سكوند ديغري او الحل المعادله من الدرجه الثانيه اللي كتكتب على هذا الشكل a z كاري بلس b z بلس c تيكال 0. دونك فين ما كتحط لنا معادله من الدرجه الثانيه اول حاجه كنفكروا فيها هي دلتا. دونك دلتا بحال اللي شفنا في لونسومبل ار ولا في المجموعه ار هي b كاري موان 4 ac. وكيف شفنا في المجموعه ار عندنا جوج ديال الحالات، يعني دو كا عندنا سوا دلتا بوزيتيف سوا دلتا ايكال 0. شوفوا معايا هنا دلتا بوزيتيف عندنا حلين حقيقيين او دو سوليوشن، كنقولوا دو سوليوشن ريال، يعني يكونوا جوج ديال الحلول في المجموعه ار، دو سوليوشن ريال او حلان حقيقيان، يعني كينتميو للار. يعني اش غادي تكون اكس 1 او هنا قلنا زد، نقولوا زد 1 كتساوي ناقص بي ناقص راسين دو دلتا سور 2a، اي زد 2 غتكون موان بي بلس راسين المره دو دلتا سور 2a. وغنشوفوا لو كا الثاني اللي هو دلتا ايكال 0، اش يكون عندنا كنقولوا اون سوليوشن دوبل، يعني غتكون زد ايكال موان بي سور 2a. ردوا البال هاد زد وزد 1 وزد 2 كاملين كينتميو للار، غنكتبوها هنا زد 1 اي زد 2 كاملين كينتميو لاش في الار. حد الان هادشي كامل شفناه فاش شفناه في السانكيام وشفناه ديما كنشوفوه في السيزيام، وداكشي ملي كنبغيو نحلو معادله من الدرجه الثانيه. دابا الحاجه الجديده اللي غنشوفوا في الاعداد العقديه هي امتى كتكون دلتا نيجاتيف. لا لاحظتوا معنا شحال هادي كنقولوا دلتا نيجاتيف كنجيو نقولوا ليست هناك حلول في المجموعه ار، او لا كنقولوا امبوسيبل او لا مستحيل. ولكن في هذا الدرس كاين جوج الحلول غادي يكونوا حلين عقديين او لا دو سوليوشن كومبلكس. بقاو معنا نشوفهم. دونك قلنا دلتا ملي كتكون عندنا نيجاتيف كنقولوا بلي كتكون عندنا دو سوليوشن كومبلكس، دو سوليوشن كومبلكس يعني كينتميو للسي او لا حلان عقديان زد 1 وزد 2، بحيث شنو زد 1 وزد 2 بجوجهم كينتميو لاش كينتميو للسي. دونك شوفوا معنا كيفاش غادي تكون العباره ديال زد 1 وزد 2. دونك الا كانت عندنا دلتا نيجاتيف دونك الحلول هما زد 1 قولوا معايا مزيان ايكال موان بي موان اي فوالا راسين ديالاش موان دلتا سور 2a. لاحظتوا معايا شوف هنا موان دلتا وسط الراسين، الا كان دلتا نيجاتيف زدنا واحد موان تولي بوزيتيف، دونك يمكننا نمشيو وسط الراسين. داكشي علاش كاين موان دلتا باش نردوها بوزيتيف وسط الراسين. و زد 2 اوليو باش تكون عندنا موان غتولي بلوس، عندنا موان بي هاد المره بلوس اي راسين دو دلتا سور 2a. وهاد زد 1 وزد 2 قلنا فاش كينتميو للسي، كينتميو بجوجهم سي. دونك هادو حلان عقديان. دونك هذه هي الحاجه الجديده اللي شفناها في مجموعه سي، ولكن في الحاله ديال دلتا بوزيتيف ودلتا ايكال 0 ديجا شفناه شحال. دونك بقى معنا غنشوفوا واحد المثال باش يوضحوا عندنا الامور. شوفوا معايا هذا المثال يكون شويه سهل. دونك زد كاري موان 3 زد بلس 4 ايكال 0. ان اكزامبل فاسيل. شوفوا معايا دلتا باش نتفاهموا ا هو 1 و ب في هذه الحاله ناقص 3 و سي هو 4. غتكتب على شكل ا زد كاري بلس ب زد بلس سي ايكال 0. دونك ب او كاري اللي هو 3 اللي هو ناقص 3 او كاري ناقص 4 فوا ا هو 1 فوا سي اللي هي 4 ايكال هذه هي 9 ناقص 4 4 هي ناقص 16. دونك دلتا غتخرج نيجاتيف. 9 ناقص 16 هي ناقص 7. داكور. دونك هادي
هذه هي دلتا كيفاش دايره إلي نيجاتيف. دونك غنجيو نطبقو حرفيا باش هاد لي دو ريلاسيون باش نجبدو هاد الحلان اللي هما عقديين. شكون زد ان هي شكون ناقص بي، شكون هي ناقص بي؟ ناقص 3 تولي 3 ناقص اي فوا لا راسين ديال اش ديال ناقص دلتا. إلا كانت دلتا هي ناقص 7 ناقص دلتا هي شكون هي 7. إذا الراسين ديال ناقص دلتا شكون هي؟ الراسين دو 7. دونك تولي هنا الراسين دو 7 سور 2 فوا ا هي 2 فوا ا هي 1 هي 2. دونك هذه نردوها على الشكل الجبري اللي شكون هي 3 على 2 ناقص 7 راسين دو 7 سور 2 اي. دونك هذا الحل الأول. و زد 2 غير بلاصة هاد المو غتولي بلوس، تولي 3 زائد اي راسين دو 7 سور 2 est égal نفكوها باش تولي على الشكل الجبري أو لا فورم الجبريك بلوس راسين دو 7 سور 2 فوا اي. هذا مثال بسيط غير باش نفهمو كيفاش كنجبدو الحلين العقديين ابارتير دون ايكواسيون سكون دوغري. غنشوفو دابا واحد الحاجه جديده اللي هي اللاحق ديال المتجهه او لا فيكس دان فيكتور. شفنا في الفيديو اللي قبل اشنا هي لا فيكس. دابا غنشوفو لا فيكس دان فيكتور. شوفو معايا ناخدو واحد الفيكتور كيلكونك باغ اكزومبل هنا واحد الفيكتور ا بي اولا واحد المتجهه ا بي. دابا غنمشيو نحسبو ليها لا فيكس ديالها يعني زد ديالها. زد ديال ا بي ايت ايغال ديما كنبداو من اليمين لليسار هو زد ديال النقطه بي ناقص زد ديال النقطه ا. سي بون. هذه هي حاجه جديده اللي عرفتنا دابا. نعطيو مثال باش نفهموها احسن. خذوا معايا واحد النقطه ا لو بوين بي دا فيكس 3 moins 2i. خذوا معايا ان اوتر بوين بي باغ اكزومبل لا فيكس ديالو او اللاحق ديالو 1 زائد اي. داكور. بغينا لا فيكس ديال المتجهه ا بي. بغينا لا فيكس ديال المتجهه ا بي. دونك كيف شرحنا ها هي زد بي موان زد ا. يكفي ان نعوض. شكون هو زد بي؟ هو اللاحق ديال بي هو 1 بلس اي ناقص زد ا هو لا فيكس ديال ا. ما نساوش اقواس باسكو فيه طرفين 3 ناقص 2 اي. ونحسبوها هنايا نكملو الحساب زد ديال المتجهه ا بي ايت ايغال 1 زائد اي ناقص 3 زائد 2 اي ناقص 3 زائد 2 اي. نجمعو لا بارتي ريال بوحده 1 ناقص 3 هي ناقص 2 ونجمعو لا بارتي ايماجينير بلس اي بلس 2 هي بلس 3 اي. وهذا هو اللاحق ديال المتجهه ا بي. سي بون. دابا غنشوفو حاجه امتى كنقولوا متجهتين متساويتين او لا دو فيكتور كي سون ايغو. دونك الا كانوا عندنا دو فيكتور ايغو حتى لي زافيكس ديالهم حتى هما غادي يكونوا ايغو. شوفوا معايا سي باغ اكزومبل ا بي ايت ايغال ا سي او لا بي سي او اللي بغات تكون حتى لي زافيكس ديالهم غادي يكونوا حتى هما ايغو. شوف حتى زد ا بي حتى هي غادي تكون كتساوي زد ا سي. ومنه إلا بغينا نترجمو هاد ليغاليتي اش غادي تكون هي زد بي موان زد ا كتساوي زد سي موان زد ا. دونك اشنو شفنا دابا؟ شفنا إلا عندنا تساوي ديال المتجهتين او ليغاليتي دو فيكتور راه كتستلزم لينا ليغاليتي ديال لي زافيكس ديالهم. شوفوا معايا حاجه جديده هي لا ديستانس. هاد المره لا ديستانس غنشوفوها في المجموعه سي. لا ديستانس ا بي او المسافه ا بي كيفاش كنا كنعبروا عليها في المجموعه سي. يعني ملي كتكون عندنا واحد المتجهه ا بي واحد المتجهه كيفاش كنردوها ديستانس كنديروا لها المنظم او لا نورم. المنظم كتكون دو تري من هنا ودو تري من هنا. هذه هي المسافه ا بي. داكور. غير هو دابا هادشي فاش في لونسومبل ار. ردوا معايا في لونسومبل ار. دابا غنمشيو نشوفوا في لونسومبل سي اشنا هي المسافه في لونسومبل سي. دونك المسافه في لونسومبل سي اللي هي الحاجه الجديده اللي غنشوفوا دابا. شكون هي المسافه ا بي؟ راه هي شكون؟ راه هي الموديول ديال اش؟ زد ديال المتجهه ا بي. زد ديال المتجهه ا بي او اللاحق ديال المتجهه ا بي او شنو؟ لا فيكس ديال لو فيكتور ا بي. وشنو عبرنا عليه قبيله؟ دونك الموديول نحطوا الموديول
شكون هو زد ا بي؟ هو كنبداو من اليمين لليسار، دونك زد بي موان زد ا، دونك زد بي موان زد ا. واش كنعرفوا على المسافه؟ المسافه ديما كتكون موجبه، دونك سي ان ريال. كاع لي دي غادي يطيروا. علاش غادي يطيروا؟ باسكو عندنا المعيار اولا لو موديول. ناخذ ان بوان ا لي لافيكس ديالو اولا اللاحق ديالو 3 زائد 4 اي، وخذوا معايا بي باغ اكزومبل ناقص اي ناقص 1. غنمشيو نحسبوا المسافه ا بي. اش قلنا عليها؟ هي المعيار ديال زد بي موان زد ا. وغنحسبوا زد بي شكون هو؟ موان اي موان 1. لاحظتوا معايا هنا بديت بموان اي، راه نقدروا نقولوا هو موان اي اولا موان 1 موان اي بحال غير ردوا البال لا بارتي ريال لا بارتي ايماجينير. دونك موان زد ا بين قوسين 3 بلس 4 اي، دونك تسدوا المعيار يلا ناقص اي ناقص 1 ناقص 3 ناقص 4 اي، دونك اي ايكال كتبوا هنا. دونك نبداو باش لا بارتي ريال، دونك موان 1 موان 3 هي موان 4 ناقص اي ناقص 4 اي ناقص 5 اي. فوالا دونك لو موديول كنعرفو نحسبوه. اش قلنا على لو موديول؟ سي لا راسين كاري ديال اش؟ لا بارتي ريال او كاري بلس لا بارتي ايماجينير او كاري. دونك نجيو هنايا نكملو الحساب اي ايكال هنا لا راسين كاري ديال اش؟ شكون هي لا بارتي ريال؟ هي هادي ناقص 4 ناقص 4 لو تو او كاري بلس لا بارتي ايماجينير كامل. شكون لا بارتي ايماجينير؟ اللي مضروبه في اي، دونك هي ناقص 5. دونك زائد لا بارتي ايماجينير ناقص 5 كامله او كاري اي ايكال لا راسين كاري ديال من ناقص 4 مع الكاري مشات بقات او كاري، دونك 4 او كاري 16 حتى هنايا بلس المعطيات بلس 25. اشنا هي 16 زائد 25 هي 41، دونك بقات هي لا راسين ديال 41. لاحظتوا هنا كنعطي امثله او هازار، يعني ما كيكونش عندنا ان كاري بارفي، يعني ما كيكونش عندنا واحد الكاري اللي داير بحال باغ اكزومبل كاري ديال 81 عطينا 9. شوف الراسين ديال 41 كتبقى هي الراسين ديال 41. دونك او فينال شنو نقولوا؟ لا راسين ديال 41 راه هي المسافه ا بي اللي كتفصل ما بين نقطه ا و بي. هنا كنشوفوا في التمرين الا كان بالسنتيمتر راه كنديروا السنتيمتر، كان بالمتر في المتر، كنحتاروا الوحده اللي تعطاتنا فاش في التمرين. غادي نشوفوا كيلكو زابليكاسيون في لا جيومتري اولا واحد التطبيقات في الهندسه اللي غنخدموا فيهم المسافه، اللي غنخدموا فيهم المعيار. باغ اكزومبل في شي تمرين قالوا لنا بينوا ان المثلث ا بي سي متساوي الساقين ا، يعني ا بي تيغال ا سي ان تريونغل ايزوسيل اولا متساوي الساقين. اشنو خصنا نبينوا؟ دونك تو سامبلومون خصنا نبينوا ان ا بي كتساوي اش؟ كتساوي ا سي. هادشي اللي خصنا نبينوه، داكور؟ وهادشي ولينا كنعرفوه فاش؟ يلاه شرحناه ولينا كنعرفوه في المجموعه السي. يعني خصنا نبينوا ان زد بي ناقص زد ا بالموديول، حيت المسافه كتساوي الموديول ديال زد سي ناقص زد ا. الا بينا هادي دونك بينا المسافه ا بي كتساوي ا سي، ومنه بينا ان المثلث متساوي الساقين فاش؟ ا. باش كنعرفوا المثلث متساوي الساقين راسه ا كنشوفوا لو بوين اللي كيتعاود. شكون اللي كيتعاود؟ هو زد ا زد ا، دونك كنعرفوا بلي متساوي الساقين في ا. وكاينه طريقه واحده اخرى باش نبينوا ان المثلث متساوي الساقين في ا. اولي باش نبينوا ان هاد المسافه كتساوي هاد المسافه، يكفي ان نبينوا هاد المسافه على هادي كتساوي 1. شوفوا معايا الا كانت هادي كتساوي هادي، واش متفقين معايا ان هادي على هادي كتساوي 1؟ دونك غتكون هي زد بي ناقص زد ا سور لو موديول ديال زد سي ناقص زد ا كتساوي 1. علاش؟ حيت هادي كتساوي هادي، ياك ولا لا؟ وشنو بينا في التطبيقات اولا وشنو بينا في لي زوبيراسيون ديال المعيار؟ ان المعيار ديال ا سور المعيار ديال بي هي المعيار ديال ا سور بي، دونك هي المعيار ديال كلشي. زد بي ناقص زد ا سور زد سي ناقص زد ا كتساوي 1. دونك اللي بغيتو يكفي تبينوا هادي اولا اللي فوق منها اولا هادي، هادوك ثلاثه اللي بينتو وحده فيهم كنقولوا بلي المثلث ا بي سي متساوي الساقين.
انا اللي كنعطيكم النصيحه هو نبينوا الاخرى فيما يقول لك ا بي سي متساوي الساقين كنمشيو نحسبوا زد بي موان زد ا سور زد سي موان زد ا الموديل ديالها كامله الموديل ديالو كامل كيساوي واحد. دابا الا بغينا نبينوا ان لو تريانغل ا بي سي اي ريكتانغل ا او لو مثلث قائم الزاويه في ا، متفقين معايا باللي ان الزاويه بين ا بي و ا سي كتساوي بي دومي، داكور؟ دونك الزاويه ا بي ا سي كتساوي او توافق بي دومي بترديد دو بي. دونك ملي كنقولوا بي دومي تقدر تكون بي دومي او لا موان بي دومي، دونك حنا نقولوا بي دومي، داكور؟ واش كنعرفوا على الزوايا؟ الزاويه كيف قلنا في المجموعه سي هي لارغيومون، دونك لارغيومون ديال هذا راه كيساوي بي دومي. والحاجه الجديده في لي كومبلكس ان هذا زاويه والزاويه في لي كومبلكس قلنا هي لارغيومون، دونك الحاجه الجديده كنقولوا باللي ا بي ا سي اللي هما نعتبروا هذه الزاويه راه كتساوي شكون؟ سي لارغيومون. تبعوا معايا مزيان، كنبداو ديما من هنايا، دونك زد ا سي على زد ا بي، هادي الدرس. دونك هادي سيتون اولا سي ان اونغل كنرمزو ليه باش لارغيومون ديال زد ا سي على زد ا بي، وهذا هي شكون؟ هو لارغيومون ديال من؟ كيف شرحنا زد ا سي كنبداو ديما من عند اليمين ديما من الاخر، لو بوان الاخراني هو زد سي موان زد ا سور زد بي موان زد ا. دونك ا بي ا سي حاجه جديده راه هي هادي، دونك عافاكم نوطيو ليا هادي. دونك الزاويه ما بين ا بي و ا سي، شوف الزاويه بين ا بي و ا سي راه هي لارغيومون ديال زد ا سي سور زد ا بي اللي هو زد سي موان زد ا سور زد بي موان زد. سي بون؟ دونك الا بغينا نبينوا ان هادي كتساوي بي دومي يكفي ان نمشيو نحسبوا لارغيومون ديال هاد الشيء هذا ونلقاو هو بي دومي. اون فوا لقيناه بي دومي كنقولوا بلي المثلث ا بي سي قائم الزاويه. سي بون؟ كاين تمارين بزاف كيقول لك بين ان ا بي سي نون سولمون قائم الزاويه، كيقول لك قائم الزاويه ومتساوي الساقين. حنا يلاه بينا في الاول كيفاش نبينوا متساوي الساقين. الا لاحظتوا معنا راه بينا ان لو موديول ديال زد سي موان زد ا سور زد بي موان زد ا اش قلنا عليها كامله كتساوي واحد. دونك شوفوا معنا هذه المعلومه، هذه المعلومه شنو عطاتنا؟ عطاتنا تريانغل ايزوسيل ا بي سي اولا مثلث متساوي الساقين فاش في ا، هاد ا هو اللي كيتعاود، داكور؟ دونك هاد المعلومه عطاتنا ايزوسيل. وشوف المعلومه الثانيه هادي الا لقيناها بي دومي غتعطينا قائم الزاويه، والا جمعنا المعلومتين معا غتعطينا قائم الزاويه ومتساوي الساقين. بقاو معايا هنا باش تفهموا احسن. دونك اشنو قلنا هادي عطاتنا متساوي الساقين وهادي لارغيومون ديال زد سي موان زد ا سور زد بي موان زد ا الا كانت كتساوي لنا بي دومي بترديد دو بي. دونك هاد المعلومه اش تعطينا؟ غادي تعطينا باللي المثلث ا بي سي est un triangle rectangle قائم الزاويه en اش من بوان اللي كيتعاود ا دونك ان ا اولا مثلث قائم الزاويه في النقطه ا. لاحظتوا معايا هذه معلومه كتعطينا غير قائم الزاويه، وهذه المعلومه كتعطينا غير متساوي الساقين. ولا طلبوا منا في التمرين بينا انها قائم الزاويه في ا ومتساوي الساقين في ا، خصنا نبينوا ا بي كتساوي ا سي اللي هي هذه المعلومه، وخصنا نبينوا ان الزاويه بين ا بي و ا سي كتساوي بي دومي اللي هي المعلومه. لاحظوا معايا مزيان، الا جمعنا هذه وهذه في معلومه واحده، لاحظوا معايا مزيان، شوف لاحظتوا بلي هذا الوسطاني راه هو هذا الوسطاني، سي بون ولا لا؟ دونك عرفنا الموديل ديالو هو واحد،
وعرفنا بلي لارغيومون ديالو هو بي دامي. دونك يكفي ان نبين لنا شنو؟ ان زد سي موان زد ا سور زد بي موان زد ا. نكتبو على كتابة المثلثية او لا فورم تريغونوميتريك. عارفين الموديل ديالو واش كون؟ هو واحد. كنديرو الموديل هو على اليسار، ولاش كنديرو لارغيومون اللي هو بي دامي. دونك سوا بي دامي سوا موان. دونك نديرو بلوز او موان بي دامي. إلا مشيتو حتى وصلتو لهاد النتيجة النهائية، لاحظوا معايا مزيان، هاد النتيجة النهائية، دونك كنقولو بلي المثلث أ بي سي قائم الزاوية بي دامي، وهادي متساوي الساقين. يعني جوج معلومات جمعناهم فاش؟ في متساوية واحدة. شفنا كيفاش نبينو مثلث قائم الزاوية ومتساوي الساقين، غنشوفو دابا مثلث متساوي الأضلاع. شنو هو مثلث متساوي الأضلاع أ بي سي؟ لاحظوا معايا هنايا بلي كاع الأضلاع ديالو متساوية، هذا كيساوي هذا وكيساوي هذا. دونك اش كيقول لنا الدرس؟ كيقول لنا أن نبينو أن زد سي موان زد أ سور زد بي موان زد أ كتساوي هاد واحد. واحد اش كيبين لنا؟ بلي أن أ سي كتساوي أ بي، ولكن المعيار لارغيومون أولا العمدة راه هو بي سور 3. أنا نقول لكم علاش، ماشي بي دامي. بي دامي كتعطينا 90 درجة، هي اللي كتعطينا قائم الزاوية، ولكن بي سور 3 إلا حولنا الدوغري هي 60 درجة. اش كنعرفوا على مثلث قائم؟ مثلث يساوي الأضلاع أولا ان تريانغل إكويلاتيرال، راه هاد الزاوية كتساوي هاد الزاوية وكتساوي هاد الزاوية. هادي بي سور 3 وهادي بي سور 3 وهادي بي سور 3. يكفي أن نبين أن أ بي كتساوي أ سي، ياك؟ وهادي كتساوي اش؟ بي سور 3. دونك إلا بينا أن هادي كتساوي هادي وهادي هي بي سور 3 صافي سالينا. إلا بينتي غير هادي كنبينو بلي أ بي سي est un triangle équilatéral. أولا ABC مثلث متساوي الأضلاع، ماشي متساوي الساقين. دابا غنبينو كيفاش نمونطريو أن ABCD متوازي الأضلاع أولا باراليلوغرام. دونك ABCD. باش نبينو أن ABCD متوازي الأضلاع يعني يكفي أن تبين المتجهة AB كتساوي المتجهة DC. دونك AB كتساوي DC. شحال من واحد كيغلط كيدير AB إيكال CD. علاش ABCD متوازي الأضلاع؟ ردوا البال. AB كتساوي DC. خصنا نحافظوا على لو ميم سونس، نفس المنحى. وفي لي كومبلكس خصنا نبينو التساوي ديال اللاحقين ديال هاد جوج المتجهات اولا لي زافيكس ديالهم. يعني خصنا نبينو ان زد ديال AB كتساوي زد ديال اش؟ ديال المتجهة دي سي. او نبينو ان شكون هو زد AB؟ بينا قبيله هي زد بي ناقص زد A كتساوي زد سي ناقص زد دي. إلا بينا هاد المتساوية كنكونو بينا أن A B C D est un parallélogramme. parallélogramme أولا متوازي الأضلاع. دونك كاينين بزاف ديال الاشكال الهندسيه اللي يمكن نبينوهم بالاعداد العقديه بحال هكا، اولا نبينو ان معين سهل هو ان نبينو ان متوازي الاضلاع مع الاقطار ديالو يكونوا متساويين. اولا باغ اكزومبل واحد الحاجه ما شفناهاش، كنقولوا ان اي اي لو ميليو دو ا بي اولا لو سيغمون AB أولا إي بالعربية منتصف القطعة AB. يعني إلا خديتي باغ إكزومبل هادي هي AB، القطعة AB المنتصف ديالها غادي يكون كيلكو بار هنايا، دونك هادي كتساوي هادي. دونك فاش في المجموعة سي كنبينو أن زد إي أولا اللاحق ديال النقطة إي كتساوي اللاحق ديال أ بلس اللاحق ديال بي سور. دونك هذه هي العلاقه ديال المنتصف قطعه. دونك نقولوا ديك الساعه بلي اي هو المنتصف ديال القطعه ا.
وصلنا لاخر حاجه ديال الدرس ديال الاعداد العقديه او النون كومبلكس اللي كتحط دائما في الوطني، اللي هي لا ترانسلاسيون او لا روتاسيون او لا روموديسي، ازاحه الدوران او لا التحاكي. نشوفوا بوحده بوحده. نبداو لا ترانسلاسيون. لا ترانسلاسيون عندها ميزه وحده او لا اون سول كاركتيرستيك، هي لو فيكتور ديالها او المتجهه ديالها. فيما يجبدوا لنا الازاحه خصنا نعطيونا المتجهه ديالها. دونك الا خدينا واحد لو بوين، ناخذ واحد البوين ان دو بلان بي، ناخذ واحد البوين ام نقطه ام من المستوى، نقطه ام من المستوى بي، المستوى العقدي فين يكون المحور التخيلي والمحور الحقيقي. دونك كنقولوا بلي شوفوا معايا مزيان، ام بريم واحد النقطه جديده هي ليماج دو ام اللي حطينا هنا بار لا ترانسلاسيون تي اللي كنعرفوها، لا ترانسلاسيون تي دو فيكتور. هادشي اللي قلنا جديد، الميزه ديال لا ترانسلاسيون دو فيكتور او. حنا غادي نمشيو تما نبينوها احسن. باغ اكزومبل شوفوا معايا، الا خدينا هذه هي المتجهه او، هذه هي المتجهه ديال الازاحه تي اللي كنعرفوها، وخدينا لو بوين ديالنا اللي حطيناه باغ اكزومبل هو هذا هو لو بوين ام في المستوى ديالنا، وبغينا نرسمو ليه اش؟ بغينا نرسمو ليه ليماج ديالو اولا الصوره ديالو باش بالترانسلاسيون ديال المتجهه هذه. يعني شنو كنديرو؟ كنجيو على هاد لو بوين هنا وكنحطو هاد المتجهه بحال غنزيحوها هنا، دونك كتاخد نفس لا ديستانس اي نفس الاتجاه، يعني خص يكونوا باراليل ونفس لا ديستانس. دونك هذه هي هذا هو لو بوين جديد، وخاص تكون هذه هي المتجهه او. فوالا دونك هذه هي الازاحه. صافي خذوا لي واحد لو بوين، خذوا لي هنا باغ اكزومبل لو بوين ان، وبغينا ان بريم هو الصوره ديال ان باش بالازاحه تي ذات المتجهه او. دونك كنشدو هاد المتجهه او ونحطوها هنا نفس اش قلنا، نفس المنظم او نفس لا ديستانس اي نفس الاتجاه. دونك كتحطيها هنا، دونك في الاصل ديال المتجهه ان، وفاش في الطرف ديال المتجهه هو ان بريم. دونك من هنا ومن هنا اشنو كنستنتجو واحد النتيجه اللي هي شكون؟ ام بريم كمتجهه، ام بريم المتجهه كتساوي، شوف معايا، هي المتجهه ديال لا ترانسلاسيون ديالنا. دونك هادشي اللي كنستنتجوهاش من الازاحه. وهذا هو شنو؟ هو التعريف ديال الازاحه اللي شفناه فاش في الاعوام السابقه، ولكن دابا غنشوفو فاش في الاعداد العقديه. دونك شنو قلنا في الاعداد العقديه؟ فيما كنشوفو التساوي ديال المتجهتين كنعطيو التساوي ديال الالحاق ديالهم بحال اللي شفنا قبيله. ا بي كتساوي سي دي، دونك زد ا بي كتساوي زد سي دي. دونك حتى هنا اش غنعطيو؟ التساوي ديال زد ام بريم متجهه كتساوي زد ديال او. داكور؟ دونك اشنو كنقول هذه؟ شكون هذه؟ هي زد ام بريم ناقص زد ام كتساوي زد ديال او، وهاد زد ديال او راه كتكون معطيه في التمرين. حيت تقدر يقول لك في التمرين باغ اكزومبل اذا هذا المتجهه او اللي اللاحق ديالها هو 1 ناقص 2 اي. داكور؟ الا عطاونا هذه كتجي تعوض زد ام بريم ناقص زد ام كتساوي 1 ناقص 2 اي. غادي نشوف واحد المثال باش نفهموا احسن الازاحه. غنشوفوا مثال ديال لا ترانسلاسيون او الازاحه. قال لك ديتيرميني زد بي pour que le point B soit l'image de le point A اللي لا فيكس ديالو هو هنا 1 ناقص اي par la translation T de vecteur U2 plus 5. اولا نحددوا شنو اللاحق ديال بي، بحيث بي شكون هي الصوره ديال النقطه A اللي اللاحق ديالها هو 1 ناقص اي باش بالازاحه ذات المتجهه U اللي كتساوي 2 زائد 5 اي. اول حاجه كناخذوها من هاد لي دوني هو شنو؟ ان النقطه بي هي الصوره ديال النقطه ا بالازاحه تي. دونك شنو نقولوا؟ ان تي دو ا اي ايكال ا بي، تي دو ا اي ايكال ا بي. يعني شنو؟ بي هي صوره ا باش بالازاحه تي، بحال اللي كنا كنديرو في لي فونكسيون. كنقولوا اف دو 1 اي ايكال ا 2. شنو كنقولوا على 2؟ 2 هي الصوره ديال واحد
بالدالة f أولا 2 سي ليماج دو 1 باغ لا فونكسيون f. دونك حتى هنا النقطة b هي الصورة ديال a بالإزاحة t. دونك اشنو كنقولو هنايا كيف شرحنا في الدرس؟ دونك شنو غادي نقولو u إلا خدينا u هذه هي المتجهة ديال من؟ ديال إزاحة t، وناخدو واحد a هنا. اشنو كنقلبو على الصورة ديال a اللي هي b. دونك ناخدو هاد المتجهة وكنجيبوها هنا اللي هي u، وهنا كنحطو b. دونك اشنو قلنا بلي المتجهة AB خصها تكون كتساوي شكون؟ المتجهة U. هذا هو التعبير الحرفي ديال الإزاحة. دونك دابا في لي كومبلكس باش نخرجوا هاد التمرين خصنا نديرو الترجمة ديال هذا فاش في الدرس ديال لي كومبلكس. دونك زد AB هي شقلنا زد B ناقص زد A كتساوي زد ديال U. دونك نكتبو زد ديال U بهذا الشيء كيكافئ لنا اش زد بي اللي كنقلبو عليها ناقص شكون هو زد ا كنعرفوه شنو النقطة ا طق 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 هاي زد ديالها هو هذا اللي الوسط هو ان ناقص اي. وهذا يعني يكون نحطوه بين قوسين باش ما نتلفوش في الناقص كتساوي زد او. شكون هو هذا؟ سي لا فيكس ديال لو فيكتور او، ولو فيكتور او هو لو فيكتور ديال لا ترانسلاسيون اولا المتجهة ديال الإزاحة. فين عطينا هي هادي جوج زائد 5 اي. دونك est égal 2 plus 5 اي. دونك عندنا معادلة باش مجهول واحد نجبدو زد بي. دونك كتكافئ لنا أن زد بي est égal جوج زائد 5 اي. هاد ناقص هادشي كامل نحولو ليه يولي بلوس هادشي كامل ناقص اي. يكفي أن نعوض ونلقاو اللاحق ديال النقطة ب اللي كنقلبو عليه جوج زائد واحد هي 3 زائد 5 اي ناقص اي هي زائد 4 اي. وهنا نكونو جبدنا اش اللاحق ديال النقطة ب اللي هي الصورة ديال ا بالمتجهة أولا بالإزاحة تي ذات المتجهة او. هنا غنركزو واحد شوية غنشوفو واحد حاجة جديدة اللي هي لا روتاسيون أولا الدوران. إلا شفنا الوطنيات القدام راه ديما كتعاود هاد لا روتاسيون. شتو واحد النسبة كبيرة كتحط لا روتاسيون ما كتحطش الإزاحة والتحاكي. هذا لا يعني أنه يقدر يتحط راه يتحط التحاكي ويقدر تحط الإزاحة، مي بنسبة كبيرة كيتحط الدوران. دونك ركزوا معايا كيف شفنا في الإزاحة قلنا عندها ميزة وحدة ولا اون سول كاركتيرستيك هي المتجهة ديالها. هنا كاين جوج ميزات أولا دو كاركتيرستيك. الدوران عندو لو سونتر ديالو أولا المركز. فيما نهضرو على الدوران ملي شي حاجة كدور اوتور دو كال سونتر يعني كدور حول اش من مركز، يعني خصنا المركز هذه الميزه الاولى، وخصنا الزاويه باش كدور اولا لونغ باش كدير الدوران ديالها. يعني عندها جوج ديال الميزات داكور. كنقولوا لا روتاسيون اف باش لو سونتر النقطه ديالو هو اوميغا باش اللاحق ديالو هو بوتيت اوميغا اي لونغ نسميوه الفا. دونك شنو هو عندنا الميزه الاولى هي شكون هذه؟ هذه شكون؟ سونتر دو روتاسيون أولا مركز الدوران. سونتر دو روتاسيون أولا مركز الدوران. مركز الدوران هو عبارة عن نقطة، والنقطة في لي كومبلكس عندها اللاحق ديالها، سوا كنديرو بوتيت أوميغا أولا كروند أوميغا كنديرو اللاحق ديالها هو زد ديال أوميغا. هذا كنسميوه في الدرس هو بوتيت أوميغا. ردوا البال في التمارين راه يقدر يكون يقدر يكون نقطة سي. ردوا البال هنا كنحطوا لي كنرمزوا ليه أوميغا فاش في الدرس. وألفا هو الزاوية ديال الدوران أولا لونغ دو روتاسيون. لونغ دو روتاسيون أولا بالعربية زاوية الدوران. كنجيو كنقولو هنا بي النقطة بي اللي اللاحق ديالها زد بي اي l'image ديال النقطة l'image de A اللي لاحق ديالها زد A par la rotation F باش le centre ديالها أوميغا دا فيكس بوتيت أوميغا et d'angle alpha. أولا كنقولو بالعربية كنقولو بي النقطة بي ياك لاحق زد بي هي صورة النقطة A
اللي اللاحق ديالها بيان سور زد ا باش بالدوران اف اللي المركز ديالو النقطة اوميغا ذات اللاحق بيتيت اوميغا وبالزاوية ديال الفا. دونك شكون هي لا فورمول ديال الدرس؟ هي خصها تكون عندنا زد بي، كنبداو ديما بالصورة، هي زد بي ناقص اللاحق ديال المركز اللي هو بيتيت اوميغا كيساوي لينا الضرب على باش كنعقل كندير هنايا الصورة وكندير هنا النقطة الأصل اللي هي زد ا، حتى هي كنديرو ناقص اوميغا، ولكن في الصورة الأصل كنضربو واحد الحاجة. دونك جوسكا ماتنون يلاه بينا الميزة الأولى، بقاتنا الميزة الثانية هي شكون؟ زاوية الدوران هنا فين كنزيدوها او اي الفا. دونك هادي هي اش لا فورمول ديال الدوران. او اي الفا كيف بينت لكم في الكتابة الأساسية هي كوس الفا بلس اي فوا سين الفا. هنا غنحاول نمثل لكم باش تفهموا شنو هي الدوران. خذوا معايا باغ اكزومبل كي قلنا النقطة ا هي هذه، داكور، وخذوا معايا لو سونتر دو روتاسيون. الا خدينا سونتر روتاسيون هو اوميغا كيف قلنا، يعني ا غادي تدور على اوميغا بحال هكا، هذا هو لو سونتر بحال قلتي دائرة المركز ديالها هي اوميغا، وهاد ا هي اللي كتدور حول اوميغا، elle tourne autour de اوميغا. دونك كنرسمو هذه. دونك الا قلنا شوفوا معايا مزيان، الا قلنا النقطة ب هي الصورة ديال ا باش الدوران الذي مركزه اوميغا و باغ اكزومبل الزاوية ديالو بي سور 6. دونك ا غادي تدور باش بزاوية بي سور 6 اوتور دو اوميغا. شوفوا معايا، دونك غادي تمشي غادي تدور بحال هكذا، دونك غادي تدور هكا، دونك حول اوميغا ديال كنرسمو الدائرة حول اوميغا بحال هكا، ولكن غادي تدور بواحد الزاوية بي سور 6. شوف غنرسموها هنا طاك طاك. الا خدينا بي سور 6 هذه خديتوها هي بي سور 6، فوالا شوفوا معايا النقطة ا واش دارت حول اوميغا باش بواحد الزاوية بي سور 6. دونك الدورة ديال ا غادي تصل حتى هنا، هذه هي النقطة بي. دونك ا دارت حول هذا السونتر ديال الدوران بواحد الزاوية بي سور 6. لاحظتوا؟ دونك طاحت هنايا. دونك هنا اش كنقولوا؟ باللي زد بي موان اللاحق ديال اوميغا اللي غنسميوه بيتيت اوميغا يقدر يكون هو 2 زائد 3 اي ولا 1 ناقص اي ولا 1 زائد 7 اي، كنحطوه هو ناقص اوميغا كتساوي اش او اي الفا. او اي الفا شكون هي في هذه الحاله؟ هي بي سور 6، كنعوضوها بي سور 6 فاكتور دو زد ا اللي عندنا هنا ناقص اوميغا. لاحظتوا هنايا هذه هي لا فورمول ديال الدوران، ولكن في التمارين كيكون عندنا كلشي، كيكون عندنا اوميغا حيت كيقول لك باغ اكزومبل الدوران الذي مركزه اوميغا ذات اللاحق 1 ناقص 4 اي. دونك نجيو كنعوضو اوميغا بواحد ناقص 4 اي، وهذه كتكون وزاويته هي بي على 3. كتجي كتعوض هنايا او اي بي سور 3 وكيعطيوك سوا زد ا او لا زد بي، وكيقول لك الساعه استنتج وحده فيهم. دونك كيكون عندك كلشي الا زد بي او لا زد ا، ديك الساعه كتجبد وحده. وهذا الشيء كامل غادي نشوفوه في التمرين ان شاء الله، غادي يكون فيه الدوران. دابا غير فهموا معايا غير لا كلاس. كيف شفنا لا ترانسلاسيون وشفنا لا روتاسيون، نشوفوا دابا لا موتيسي اولا التحاكي. في الازاحه شفنا عندها ميزه وحده ولا اون سول كاركتيرستيك. لا روتاسيون عندها دو كاركتيرستيك اللي هي شكون؟ المركز ولونغل دو روتاسيون. حتى لا موتيسي اولا التحاكي حتى هو عنده جوج ميزات اولا دو كاركتيرستيك. عندنا لو رابور اولا النسبه، عندنا حتى هو لو سونتر ديال لوموتيسي. شوفوا معايا مزيان، كنقولوا لو بوين بي d'affixe ZB est l'image de A, اللي هو l'affixe ديالو ZA, par l'homothétie de centre حتى هو واحد المركز اوميغا. l'affixe ديالو Z اوميغا et de rapport ك، اولا كنقولوا النقطة ب ذات اللاحق زد بي هي صورة النقطة ا ذات اللاحق زد ا باش بالتحاكي الذي مركزه اوميغا
تلاحق بيتيت أوميغا ونسبته ك. هي هذه اللي غنشوفو هنا العلاقة ديال التحاكي هي زد بي ناقص أوميغا بحال الدوران، هنا زد أ ناقص أوميغا. إلا عرفتو الدوران وحفتوه حتى التحاكي غادي ساهل. في الدوران كنديرو او اي الفا، حيت الفا هي الميزه الثانيه اللي هي الزاويه ديال الدوران. هنا شكون هي الميزه ديال التحاكي؟ سي لو رابور. هنا ساهل كنضربو في لو رابور ك صافي تو سامبلومون. ناخذ واحد مثال بسيط باش نفهمو هاد لا ريلاسيون ديال التحاكي ولا رومونتيسي. كناخذو النقطه بي ذات لاحق زد بي هي ليماج ديال النقطه ا ذات لاحق 3 ناقص 5 اي باش بلومونتيسي اللي المركز ديالها هو نقطة أوميغا ذات لاحق 1 بلس 2 أوميغا. لاحظتو 1 بلس 2 زي، لاحظتو 1 بلس 2 زي هي بيتيت أوميغا اللي حطينا هنا. إي دو رابور ك إيت إيكال ا 2 أولا النسبة ديال التحاكي عندنا هي جوج. أوترومون دي يعني بحال قالوا لنا حدد زد بي باش تكون بي هي الصورة ديال نقطة أ بالتحاكي الذي مركزه أوميغا والرابور ديالو هو جوج. دونك بحال هكا بحال قلتي اش de A est égal à B. اللي B هي الصورة ديال A باش بلومونتيسي H. و H كنعرفو عليها عندنا جوج الميزات اللي هو لو سونتر ديالها غران أوميغا دافيكس 1 بلس 2 زي، وباش بالمركز ديالها K اللي هو 2. دونك كنجيو هنا كنطبقو حرفيا هاد الفورمول حتى تولي زد بي ناقص أوميغا. شكون هو أوميغا عندنا تما؟ هو فوالا 1 بلس 2 زي بين قوسين حيت عندنا ناقص est égal زد أ ناقص أوميغا. شكون هو زد أ؟ est égal دوم est égal ك في التمرين ديالنا هو جوج فاكتور دو زد أ. شكون هو زد أ؟ هو 3 ناقص 5 إي. 3 ناقص 5 إي ناقص أوميغا. أوميغا هو 1 بلس 2 زي. منساوش الأقواس، نسدو القوس عاد نسدو القوس ديال جوج حيت جوج مضروبة في هادشي كامل. دونك اللي مطلوب منا هو نجبدو زد بي. سي بون. دونك زد بي إيت إيكال هاد ناقص هادشي كامل غيمشي للنهاية يولي بلوس هادشي كامل. دونك 1 بلس 2 زي بلوس داكشي اللي بقى بلوس 2. حلو الأقواس. هنا نحيدو هاد الأقواس اللي لداخل 3 moins 5 i moins 1 moins 2 i est égal à 1 plus 2 i plus 2. هنا نحاولو نجمعو لا بارتي ريال مع لا بارتي ريال هي 2 moins 5 i moins 2 i هي moins 7 i est égal à 1 plus 2 i. هنا غادي نفرقو أولا نديفلوبيو 4 moins 14 i est égal نجمعو لا بارتي ريال مع لا بارتي ريال هي 5 بلس 2 moins 14 إي ناقص 12 إي. وبهذا نكونو جبنا اللاحق ديال النقطة بي اللي مطلوب منا في التمرين. ولا لاحظتو هذا هو لو جونغ ديال لي كيسيون اللي كيتحط في الباك. دونك ردوا البال ما نتخلعو ما والو. ضبطنا الأمور ديالنا وحفظنا لي فورمول ديال التحاكي وحفظنا لي فورمول ديال الدوران أولا لا ترانسلاسيون غنجاوبو على كلشي. ردوا البال الدرس ديال الأعداد العقدية راه من أسهل الدروس ديال الباك. راه واو لي سويت والاحتمال هما ساهلين بزاف. دونك الا ضبطنا الامور ديالنا وحفظنا لي ريلاسيون ديالنا مزيان راه تحط الاعداد العقديه على 5 النقاط راه خصنا نجيبو 5 على 5 حيت ساهل جدا. الحاجه الوحيده اللي خايبه في الدرس اللي ما تنبغيوهاش هو انه درس طويل. يعني حاولوا ضربوا تمارين بزاف ان شاء الله ما يكون غير الخير. وصلنا للنهايه ديال الدرس ديال الاعداد العقديه ولا لو كومبلكس. كنتمنى ان هاد الملخصات بثلاثه يكونوا نالوا الاعجاب ديالكم. اللي ما شافش الدرس الاول او الجزء الاول والثاني ديال الدرس يرجع الفيديوهات اللي قبل باسكو هذا هي لا ترويزيام بارتي هي لا ديرنيير بارتي ديال الاعداد العقديه. ان شاء الله نشوفكم في فيديوهات جايين غادي نشوفوا كيلكو بكالوريا اللي تحطوا غنديروا تصحيح ديال البكالوريات القدام في الاعداد العقديه. من هنا لتما ان شاء الله نتمنى لكم حظ موفق. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.